اخواتي طالعنا الحمام، صار لها غايبة ربع ساعة بالتمام ورجعت. هيا خالطة ربع ساعة، طبعا طالعتها بعرف انه راح تروح، ما صورتها، عم استناها. هاي صار لها ربع ساعة وهي رجعت وخالطة الحمام وما احلاها. هيا طبعا مش حمام الزق ولا الفراخ، هدول اللي هون 15 واحد تقريبا. هيون راحوا، وما اظن انه نفس الحمام اللي نخلط معهم فيهم اجراس هيك مركب اجراس برجلهم، يمكن ما اعتقد هني نفس الحمامات. عنا فراخنا هون الحمد لله امورهم تمام. شي لسه بالارض يقدر شي بيروح على العلاقات هون مزبط حاله، بس مو تعودوا. هذا رجع، ليش رجع هذا الابيض؟ لا الاحمر. ها ليش قطع هذا لحاله وجاي؟ نفس الزلمة اللي عم نخلط معه، الله العليم ما بعرف. هاي رجعت الحمام 4 هون كمان، ليش هيك؟ هذيك المرة نزلوا 4 عندي ورحت، نشوف هالمرة بس ليش رجعوا هدول 4؟ كم واحد رجعوا؟ هيا هيا اجت اجت اجت، والله مخرب الدنيا. شي راح هيك وشي اجا هون من هون. هيا خربان الدنيا. الشمس كمان بس عم تشتي. معنا حمام، معنا قطعنا منهم، بس ما راح ننزلهم، خليهم يروحوا يرجعوا يلتموا مرة تانية، يذبوا بعض ويروحوا. أول يوم رمضان يا شباب، رمضان خير إن شاء الله علينا وعليكم يا رب، ينعاد علينا وعليكم بالخير إن شاء الله. بالرمضان صيد حرام يا شباب ولا لا؟ معنا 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 طيور يا شباب. عم تشتي والله، والله العظيم عم تشتي الشمس وعم تشتي. هذا طير كمان، هذا داير، يمكن داير والله. هذا طير الداير احسن ما نكون الحمام خالطة وجاية، تكون حمام هذيك هالحمام تكون قوية. هذا الصقر، يلا الله حي الصقر. هاي اجى الصقر كمان، بس مش هذا اللي يضرب حمامها، لا هذا هيك جاي لونه رصاصي باشق، شو بيسموه؟ اما الثاني الصقر صقر، هذا ما بيطلع له مع حمامي مستحيل. ايوه راح زد حاله على الارض على شي عصفورة شي طير بري، خافت الحمام منه راحت شوي. يلا احسن، انا بدي اياها تروح. هيا راحت بوشها، رجعت نشوف، رجعت. يلا خليها تجي عشان اصور لكم اياها شوي. ورا الشجر كأنها رجعت راحت يا شباب والله. شمس وغيم وهواء مثل مخلوط العلف اللي عم طامي للحمام الجو. راحت الحمام والله يا شباب. يلا بس ترجع بنصور ان شاء الله. هيا رجعت يا شباب بالعالي، صايرة شقفتين، هاي واحدة وهاي واحدة بالعالي. ان شاء الله مبينين معكم. هاي خلطوا من جديد، لا يلا شباب هاي الحمام لسه خالطة، ها ما شاء الله. شوفوا هيا حمامي بتقطع بترجع بتروح بتخلط وبتجي. في هذا فرخ حلو ما بعرف ان شاء الله يجيبوه، واحد ابيض وازرق، نشوف لو يجي معهم. وين راح هذا؟ هذا اول واحد جاي يمكن مكتفات. هاي اجى واحد تاني من وين كمان الله يعني. خلينا نخشخش لهم لنشوف راح يروحوا ولا يجوا. والله اخر واحد هذا هو. رجعت الحمام، يلا جيبوه. ايوه اجا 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 والله. عم ينزل كمان. حمامي وين راحت؟ تجي عاد. وينه؟ هذا هو آخر واحد. هذا الأبيض وأسود. كب. هلا هيك قطعنا منه كم واحد. هذا أبيض وأسود، إن شاء الله ينزل. لنشوف وين راحت. كب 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 كب. معنا نفس الصوت الجراس. وينه؟ والله ما عاد مبين، راح والله معنا، ما عاد مبين معي. وين راح؟ مش مع الحمام. هلا كان معهم يا زلمة، هون كان. سبحان الله، هون كان. ها وين راح؟ معنا بس بدنا الملون هداك. هدول معنا شي 3 4 زرق هدول، بس الملون لو كنا. وين راح؟ كان هون مع الحمام، ما بعرف. يلا عاد نشوف شو بصير مع هدول. اخواتي هاي الحمام قاطعين 2، بس صار لها الساعة 12:05 طالعت، هلا الساعة 1:05، صار لها ساعة كاملة وما عم تحط. ما بعرف شو مالها اليوم والله، صار لها ساعة طايرة ما شاء الله ومو رضيانة تحط. لا والله هياها قاطعين 2 منهم. بنشوف شو راح ينزلوا ولا راح يروحوا. انا راح اتركهم، ما راح استناهم والله، راح اتركهم تمامات. نص ساعة تانية برجع لعنده اشوف نازلين ولا لسه طايرين ولا شو صار معهم. مش رضيانة تنزل لانه والله هيا تجي وبتروح، تجي وبتروح. هيا لفت من هون، فرجيكم اياهم من هون. نرجع لها شي نص ساعة تانية رح نترك. ما شاء الله مطر يا شباب، كابسة والله كبست. شوفوا الله يبعث الخير، أول يوم من رمضان. حمام مبسوطة على المطر، كانت طايرة. هاي على السطح كمان ونازل عنا طير الحمام على السطح. شوفوا شوفوا الحمام مبسوطة على هالمطر. كانت طايرة وكبست والله ما شاء الله، الله يبعث الخير. هذول مبسوطين عم يتحمموا. اوه والله مكيفين على هالمطرات الحمامات. نازل عنا الطير صار له من ساعتين يطير وينزل، يطير وينزل مع الحمام. هيا هدول هون كمان عبوا مي والله ما شاء الله. كان شمس وغيم وشمس وغيم وشمس، والله العظيم الجو بأوروبا كل 5 دقايق شكل، مو كل ساعة، لا ساعة كتير. هذاك ضل حاله على السطح، هذاك هو راح، هاي وقف، شايفين؟ سبحان الله. بس توسخت المشربيات من برا والله لازم اغسلها. شوفوا سبحان الله، كبست كبست على الاخر ووقفت. هذاك الطير على السطح عبى مي. هدول لسه راح يكملوا هلا غسيل. فراخ ما طالعتهم لسه جوا الفراخ، عندنا العصر بنطالعها. عند هالغسل عبت مي هون، هلا راح يغسلوا حالهم. شوف شوف هذا، يلا استلم. كل هالمطر اجى عليهم ولسه عم يغسلوا. هداك ضل لحاله على السطح، عبى مي، ما بعرف راح يجي ولا لا، ما بنعرف والله. هاي الحمام برا، راح نتركه ونشوف. والله العظيم يمكن 5 6 مرات عم يطير وعم يرجع ينزل، عم يطير ويرجع ينزل، مو داير هو. حمام كانت خالطة وضل هذا معنا، كانوا اثنين، راح واحد ضل واحد، وما بعرف بده ينزل ولا لا. عم يطير وبطير الحمام معهم وبينزل وبيرجع بينزل، بيروح وبيجي، بيروح وبيجي يعني. اليوم الحمام أبدعت اليوم ما شاء الله، ساعة كاملة يضلون طايرين وما رضيوا ينزلوا، نزلوا ما بينزلوا. هذا الجوز جاي لعندي، هذا الفحل، هاي الطيرة، تحتهم 3 فراخ عم يجوا. الطير الزاجل على السطح، ما بظن انه بينزل، ما بعرف، الطير قوي ما بيسلم حاله. لازم هلا كان راح على البيت اصلا بالاساس، كيف لهلا ضل هون ما بعرف. هو مخلف، مخلف هاي السنة. ازرق على بياض هيك جاي طير. هاي المشربيات صار بدها غسيل والله. فرجيكم الطير وينه، هداك هو على السطح، ما رضيان ينزل ولا اي شيء.